السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام. والنهاردة هناخد محاضرة جديدة من سلسلة تعلم فيديوهات السبورة البيضاء الوايت بورد أنيميشن باستخدام برنامج دودلي. وفي محاضرة النهاردة هنتكلم على إزاي نتعامل مع الكتابة وإزاي نضيف خطوط جديدة داخل البرنامج. ونصيحتي ليك عشان تتعلم فيديوهات السبورة البيضاء باستخدام برنامج دودلي لازم تسمع السلسلة كاملة، على إن كل محاضرة بتبقى مبنية على المحاضرة اللي قبلها. دي حاجة. الحاجة التانية، احنا هنا عاملين على القناة كورس كامل لفيديوهات السبورة البيضاء ولكن باستخدام برنامج الفيديو سكرايب، وده عبارة عن 16 محاضرة. برضو يا ريت لو انت حابب تتعلم الفيديوهات الوايت بورد انيميشن بشكل احترافي، يا ريت نسمع السلسلة دي كاملة، لانها هتفيدك جدا وهتعرف ممكن توظف بعض اجزاء منها في برنامج دودلي، ازاي انك انت تعمل مونتاج للصوت بتاعك، وازاي انك انت تضيف مقطع صوتي والحاجات دي كلها احنا شرحناها بالتفصيل في فيديوهات اللي هي الوايت بورد انيميشن باستخدام الفيديو سكرايب. ويلا بينا على محاضرة النهاردة علشان ما نتأخرش عليكم. زي ما احنا قلنا هنتعلم ازاي اتعامل مع الكتابة واضيف نص واضيف خطوط جديدة، وهنشوف الحاجات دي بشكل عملي على برنامج دودلي. احنا عندنا مشروع زي دوت وعايزين نبدأ نضيف بقى هنا نص كتابي في الجزء الفاضي على الشاشة اللي هي موجودة امامك. هنضيفها ازاي؟ هتيجي عندك في البرنامج هتلاقي في حاجة عليها علامة الاي كابيتال والاي سمول ومكتوب عليها تكست، اضغط عليها هيبدأ يفتح لك انواع الخطوط اللي موجودة في البرنامج. ممكن تختار منها خط او ممكن تضيف انت كمان خط من عندك عادي جدا، وهنتعلم ازاي نضيفه مع بعض. تعالوا كده نختار مثلا وليكن الخط ده، دبل كليك عليه او سحب وافلات، هتلاقيه ظهر معاك على الشاشة. تبدأ تسحب الخط وتحطه في المكان اللي انت محتاج يظهر فيه النص او الكلام اللي انت محتاج تكتبه، وهتبدأ تضغط عليه دبل كليك يفتح لك المربع الحواري، وهتحذف الكلام الموجود باللغة الإنجليزية وتبدأ تكتب النص بتاعك عادي خالص. وليكن هنقول كده كورس الوايت بورد انيميشن باستخدام برنامج دودلي. تمام كده. طبعا انت ممكن تختار هنا الالوان بتاعة النص، وليكن مثلا هتشوف اللون ده او تختار مثلا اللون ده، وتبدأ تختار درجة اللون اللي انت محتاجها وتقول له دن. تضغط دن مرة تانية وكده ظهر معاك النص اهو. ممكن طبعا من حواف الصورة اللي قدامك تكبر حجم الخط او تصغره زي ما انت محتاج. وكمان فتح لك اللي هو تعمل محاذاة الى اليمين او محاذاة الى اليسار او محاذاة الى الوسط. وتعالوا كده نعمل بريفيو ونشوف العرض هيكون عامل ازاي. يبدأ يرسم معاك المشهد. طبعا هو بيمسح الاول مكان الرسم وبعد كده بيبدأ يرسم. لو احنا محتاجين نلغي الخاصية ديت بنيجي هنا على السينز سيتنج، وهنبدأ اللي هي سمارت مود، اضغط عليها واختار اوف واقول له ابلاي. لو عملنا بريفيو كده بص هنا اهو بيرسم من غير ما بيمسح مكان الحاجة اللي بيرسمها، وهيبدأ ظهر معاك النص الكتابي. تمام كده. طيب حد يقول لي هو هنا ما غيرش اللون بتاعه، صح؟ فعلا هو هنا ما غيرش اللون. ممكن نغيره كمان من المكان ده، وادي عندك الكالر، تضغط عليها وتبدأ تختار درجة اللون اللي انت محتاجها وتقول له ابلاي. بص كده اهو. وتعال نعمل بريفيو. اهو غيرها وخليها باللون اللي انت محتاجه. طيب لو احنا محتاجين بقى نستخدم نوع خط تاني غير الخط ده، استخدمه ازاي؟ زي ما احنا قلنا اول حاجة هتضغط على علامة الزائد دي، ولكن الاول تعالوا اعرف ازاي اجيب انواع الخطوط المختلفة وازاي بعد كده ندخلها للبرنامج. هنرجع بقى لصفحة جوجل وهكتب هنا برنامج مهم جدا اللي هو اسمه عرب فونتس، وهنبدأ نختار اول اختيار. هنا هتلاقي عندك مجموعة كبيرة جدا من الخطوط. تبدأ مثلا تختار أفضل الخطوط هنا
وتبدأ تدور بقى على الخط اللي انت محتاجه. تمام كده. طبعا انا في هنا نوع خط معين، ممكن في السيرش هنا تبدأ تكتب اسمه، وليكن اللي هو الخط ده اهو. تمام، وتقول له ايه سيرش او انتر، بدأ يجيبهولك. عجبك خط زي ده هتبدأ تضغط على تحميل، هيبدأ يحمل معاك وهينزل عندك في الداونلود. حملنا كده الخط، نيجي بعد كده نرجع تاني للبرنامج وهنضغط على علامة الزائد اللي هنا اهو، وهيقول لك بروس فايل، وهيفتح لك الداونلود. طبعا بتاعنا اللي هو ايه هاسين لينار اكس ال. هبدأ اضغط عليه واقول له اوبن، بعد كده كونتينيو. بدأ يظهر معاك الخط في المكان ده اهو. ممكن احنا بقى نضيف مشهد تاني ونحط فيه خط جديد اهو، واختار نوع الخط اللي احنا محتاجينه سحب وافلات او دبل كليك، ونبدأ نكتب اي جملة، وليكن مثلا مراحل عمل فيديوهات السبورة البيضاء باستخدام برنامج دودلي، وابدأ اقول له ايه done. ممكن طبعا هنا سحب وافلات وتكبر تملى الشاشة عادي خالص اهو، تحطها في المكان اللي انت محتاجه سواء فوق او تحت زي ما انت حابب، وهتعمل محاذاة للوسط. لو عايزين نغير اللون قلنا نضغط على علامة الضبط السيتنجز بتاعت الخط، وهنا ادي الكالر، وتبدأ تختار اللون اللي انت محتاجه، وليكن المرة دي هنختار اللون ده، والدرجة بتاعته تحددها وتقول له ايه ابلاي. كلام جميل. طيب تعالوا كده نعمل بريفيو. طبعا هو بيعمل لك هنا بريفيو من بداية المشروع. تمام كده. طيب تلاحظ حاجة هنا في المشهد الأول، في هنا طبعا احنا ممكن نحذفها اهي عادي خالص، طبعا اتضافت عن طريق الخطأ حذفناها، ونبدأ نرجع للشغل بتاعنا. ممكن نعمل حركة كده ايه احترافية لما تيجي تضيف الكتابة، اللي هي ايه ان هو لما يجي يكتب النص ده اللي هو كورس الوايت بورد انيميشن باستخدام برنامج دودلي، او يكتب النص الموجود هنا مراحل عمل فيديوهات السبورة البيضاء باستخدام برنامج دودلي، لو احنا ضغطنا هنا على السيتنجز بتاعت الخط هنلاحظ جوه هنا في حاجة اسمها الساوند. لو انا عايز هو بيكتب اسمع صوت زي صوت القلم، هجيبها ازاي؟ طبعا انت هنا لو ضغطت على ساوند هنا وهيبدأ تحمل من الأصوات الموجودة جوه البرنامج. طب لو أنت محتاج تجيب حاجة من بره ممكن نجيبها عادي. احنا قلنا ممكن نروح لبرنامج ايه الأول؟ ممكن نروح أعمل بس هنا سيرش تاني. قلنا هنا بنختار موقع بيكسابي، وهبدأ هضغط عليه. طبعا ده من أكتر المواقع اللي هلاقي عليه حاجات كتير جدا مجانية ومتاحة، في منها جزء مدفوع وجزء ايه مجاني. وهنختار مثلا الساوند افكت، محتاجين مثلا صوت وليكن هنقول اللي هو البن القلم اهو. تمام كده. هيبدأ يجيب لك هنا مجموعة من الأصوات، هنبدأ نختار الصوت المناسب ليا. مثلا ممكن نسمع الصوت ده، سامعين معايا؟ هو الصوت واطي شوية، ممكن نشوف حاجة زي دي. خلاص أنا هختار الصوت ده بس عشان عالي، عشان تبدأ تشوف تأثيره على الكتابة. وراح ضاغطين على علامة الداونلود، هيبدأ يحمل معاك في الداونلود عندك على الجهاز. تمام كده. طيب نضيفه ازاي بقى؟ نرجع تاني لدودلي بتاعنا. طبعا في البداية انت بقى عايز تبدأ تجيب الصوت ده، تروح داخل على علامة الساوند وتروح ضاغط على علامة البلس الإضافة، وهتبدأ تروح رايح عندك على الجهاز وهتختار حاجة اسمها ايه بن تيكينج اهي، وتقول له ايه اوبن، وبعد كده كونتينيو. كده أصبح موجود الصوت بتاعك ده في مكتبة الصوتيات الخاصة بالبرنامج. نرجع بقى لضبط النص هنا، وهنختار عند الساوند وأقول له إيه هنا ماي لايبراري، وقلنا اللي هو كان إيه بن تيكينج أهو.
تمام كده، واقول له سيلكت وابلاي. تعالوا كده نسمع الكلام ده. طبعا احنا هنا عملناها على مراحل عمل فيديوهات السبورة البيضاء. ممكن كمان نرجع للمشهد الاول ونضيفها على المكان ده اهو. كمان ساوند اول، هنختار ماي لايبراري، وهقول هنا سيرش اللي هي BEN تيكينج اهي، واقول له سيلكت وابلاي. وتعالوا كده نعمل بريفيو ونشوف الدنيا ماشيه ازاي. طبعا هنا الصوت بدأ معاك من بداية المشهد. أنا عارف الصوت طبعا هنا مش أفضل حاجة، ولكن أنا اخترت صوت عالي بس عشان يبقى واضح التأثير وتسمعه واحنا بنعمل البريفيو. وبكده نبقى احنا خلصنا محاضرة النهاردة. إذا أعجبتك ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.